من اليوم باش توليو تعملوا اقوى وابن طابونه في الدار وحدكم، وبالاخص في رمضان مع صحين سلطة مشوية نودكم ولا نشهيكم. يلا تبعوني. نحطوا ياغورت عليهم كاس حليب، كاس ماء، sachet خميرة خبز، 15 جرام سكر، و sachet خميرة مرطبات. نخلطوهم مع بعضهم ونزيدوا نص كاس زيت، زوز كيسان سميد ارطب، زوز كيسان ونص فرينة، 10 جرامات ملح، و20 جرام فاح متاع خبز. ونعجنوا ال pâte مليح. نخليوها تخمر مدة ساعة. خمرة ال pâte نقسموها ونشكلوا des boules متاع 200 جرام. بعد على طبق نحلوها جويدة بيدينا مليح. بعد نقبوهم ونخليهم يرتاحوا مدة 15 دقيقة. نرشوا عليهم شوية ماء وندخلوهم لل four 200 درجة مدة 15 دقيقة. وهكا نكون تحصلنا على طابونة خفيفة وبنينة وتعمل 66 كيف. وما تنساوش تجربوها وتعطيوني رايكم في commentaire. ويلا نتعدوا لل dégustation.